पैक रामने आम लेके ना दूसरा बाकी दूसरा कास्टी का सेट आये सांग अगर आपसे रहते रस्ते के प्लस सांग गर्ल्स ने आपसे तो आपसे रहते हैं बाद के बाद रस्ते से कोई लोग ना बात है आज मिसल फ्लेवर्स हैं फ्लेवर्स बेस्ट कट तो के ना आओ तो सिर्फ तो शुरू है वो रस्ते ब्लॉक راح واخد بالك كده عملت اكسبريشن خلاص في فايروس موجود في الفلويد وفي بروتين وهنا في ايه البلانت سيل فايبر او الفايبر بالبلانت تراك الحاجات دي كلها انا عاوز الفلويد ده راح نقله فين حطه فين سنتريفيجيشن بص واعمل له ايه سنتريفيجيشن عند كام لمده 10 دقايق عن 10000 ار بي ام بعد ما كده تسوي لي الشكل ده بقى في بيلت تحت وفي سوبر ناتنت فوق افصل ده عن ده طلع لي الفيروس بروف ده الكروز كان بتاعنا اللي احنا عملنا له ايه كليك ماشي خلاص ادي ايه ادي الفيروس كروز بتاع بس كده هي دي عمليه الايه فيريفيكيشن ودي عمليه الايه في حاجه واضحه